3 أيام معزز مكرم إلى بيتك، كان يمشوا من 3 إلى 4 أشهر، عليهم مشقات وعناء وتعب وشقاء. احنا نحمد الله ونشكره بصد جديدة مكيفة، أمورنا طيبة. هذا من فضل مين؟ فضل الله وبزلتكم، صح؟ اشكروا الله. وإن شكرتم الله يزيدكم من فضله. قولوا آمين. شباب عندي 4 وصايا. الوصية الأولى دعاء السفر، لأننا عارف واثق كل الشباب مشغول بالواتساب. يا بنت عمي إذا أنا جيتوا الله يجمعكم بالخير. الله يجمعكم بالخير. قولوا آمين. آمين. طيب شباب، ما فيش واحد مننا مسافر الآن إلا بقلبه وجع، إلا بقلبه طلب عند ربنا، صح ولا لا؟ أجل يطلبه هذا اليوم، اطلبه هو كريم. اسمه ليش؟ اطلبه هو كريم عظيم، صح ولا لا؟ نعم. فما في واحد إلا وفي له شيء. استغل سفرك هذا بهذا الليلة المباركة. وكمان غدا لا تنسوا آخر ساعة الجمعة، قال عصفورين بحجر، دعوة مسافر، وآخر ساعة الجمعة كمان الدعوة مستجابة إن شاء الله. فاستغلوا كل الحرص أنكم تدعوا لأنفسكم، والذي هو شابع من بيت أبوه أنا أدي له اسمي واسم أمي. والله نحن بحاجة الدعاء. علم يا إخوان، الله يعطيكم العافية. شباب، الثاني نشي دعوة خالصة من القلب لبلادنا، لا تبخل على وطنك حتى بدعوة بدار الغيب. الثالثة نتمنى من البخيل قبل الكريم. إن شاء الله ما في بخيل، قول إن شاء الله. بس أتمنى أول ما توصل بيتك تدق على جارك الضابح الجائع الذي ما عندش قوت يومه في بيته. داوم رضاكم بايش؟ ما ننقص مالا من ايش؟ يا جماعة الخير، كلمة صدقة من يوم احنا أطفال واحنا نسمعها، صح؟ في المساجد، في الحلقات، في المدارس، في المجالس، في الطرقات، في كل مكان، صح؟ بس في ناس تربت ونشأت وترعرعت وشيبت وهي تعرف أين الصدقة وتحط الصدقة وتبحث أين الصدقة وتحطها في موقعها. وفي في غيركم العكس، بخيل من يوم جاهل هو أبوه وجده، لا يعرف صدقة ويمكن عاد يحارب الصدقة ويقول مو هذا الصدقة وإلى آخره. اسمع مني هذه الرسالة بين قوسين، احذر صندوق المستشفى. ليش قلتوا هكذا؟ أول حاجة أفجعكم لأن صندوق المستشفى ما يرحم. ثاني حاجة رسولنا الكريم سلام الله عليه ما نطق عن الهواء، قال داوم رضاكم بالصدقة. في ناس باعت بيوتها، أراضيها، سيارتها، وهذا ملموس. إذا ما لم يكن من جارك من قريتك بيكون من أصدقائك من أصحابك. في ناس كانوا بالعلالي ورجعوا إلى الصف، في ناس فرقوا لهم فرقيات أخذهم إلى جميع دول العالم. ليش هذا كله؟ علشان نفتهن مريضة. شباب لا يغرك شبابك وصحتك وقوتك وانك ابن فلان وابن زعطان وابن دري من ومعك زلط وهنجمة، والله انك مسكين وضعيف. لو جاتك وعكة طحست، الله يفتح عليك. أجل لا تبخل على الصدقة. وما فيش واحد مننا أو منكم يعني إلا ومن الأقرباء أولى بالمعروف، صح ولا لا؟ فالله أنا واثق فيكم الخير، لكن أنا رسالتي هذا للجلد الذي لا يخبى الفلوس تحت البلاطة. باتوا كل هالجرادة ولم يا رجال. الله يجزيك خير. دقيقة بس إذا ننزل. الرسالة الأخيرة، الذي يوصل بيته يقضي إجازته ويقضي العيد وعينه ما تعين أخته ولا يزور مكلفه ولا يزور رحمه، ايش نقول له يا جماعه؟ انا بقول له حاجتين. قال لن يدخل الجنه ايش؟ قاطع رحم. مجمعين بالكلام هذا، صح؟ انتبه. اقول لكم مو قال جدتي عليه؟ اقول قال هذا مرة المرأة. ونعم. هذا الدركسون حقه يمين بعد المكلف. راجع الدركسون حقك وانتبه على نفسك. الله عز وجل قال من وصل هنا ايش؟ ومن قطع حن قطع اذنك 3 و4. يا ذا تقطع خواتك ومكالبك. احنا في البلد هذا وكلهم عارفين بس هم باب الذكر. يا شباب احنا في البلد هذا دخلنا ونقول طالبين الله، صح؟ وصل رحمك، الله بيوصلك بالخير وبالرزق بكل شيء ان شاء الله. صحيح. وانا واثق فيكم الخير، انا معي بحد، بس انا وجهت رساله للشخص المعروف الذي يعرف نفسه، لا يحكش راسه ولا شيء. المهم استودعناكم الله. باقي ملاحظه يا شباب، ملاحظه بسيطه. في بعضهم يشتري هديه وقاشروا هديه، يقوم يوصلها لعند المرأة حقه، والمرأة تفزها للدولاب وسكرها وخرجت تحلف يمين والله 100 والله ما ادي حاجه. والفعل الكبير هو يعزز لها، يقول لهم اي والله ما ادينا حاجه على امك وخواتها شلموا كالدين. والذي خرج معه زلط ويوصل يتحكم على ابوه وامه، يا اسفه. لا اسمعوا مني هذه الرساله يا اخوان. دعوه المسافر مستجابه.
ادعوا لي لابو الشابين هذا توفي اليوم، الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه ان شاء الله ويدخله جنته ان شاء الله. بالله عليكم دعوه خالصه من القلب. اخر طلب دعوه لابي امي بالرحمه في امان الله، وهذا كله يستودع لكم الله.